السلام عليكم، مرحبا بكم. واضح عند محمد خساني. كان لي الحظ، ويعني مش الحظ، اني تعبت وخدمت واخذت المركز الاول، لهذا بدات الانطلاقة تاعي في les sitcoms وفي البرامج وفي الحصص وحتى المسلسلات. الدين حاجة مقدسة، وحنا والدينا ربونا على الدين، ماشي يجي واحد سابغ لحيته يقول لي انا ها كي دير كي دير. انا الدين ربوني عليه والديا ونقراه في القران، ما نقدر ما يجيش تا واحد يعني بصودو امام يقول لي باللي تافه. والله رسالة لجمهورنا الكريم وجمهور محمد خساني، نقول لها إن شاء الله نكون ديما عند حسن ظن الجمهور، وإن شاء الله نزيد نطلع ونزيد نتطور باش ديما تكونوا فرحانين بيا وفخورين بيا، لأنه حب الجمهور نعمة من عند الله، وأنا نحمد ربي على هذه النعمة. يعطيكم الصحة، واضح شرفتوني، مع السلامة.